السلام عليكم. اهلا وسهلا بيكم في قناة فن الكروشيه. ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير وبصحة. في الفيديو النهاردة ان شاء الله هنشرح فيه مفرش الكروشيه ده زي ما انتم شايفين كده بوحدات مربعة بتصميم هندسي مميز جدا زي ما انتم شايفين، شكله جميل. وهنشرح كمان ازاي نجمع وحدات المفرش بطريقة سهلة وسريعة. زي ما انتم شايفين كده الوردة عبارة عن دايرة. انا شرحت الوردة دي ازاي نعملها وموجود الفيديو على القناة، وهحط الفيديو في صندوق الوصف وعلى حرف الاي في الشاشة علشان تشوفوا ازاي بدأت المفرش او ازاي بدأت الوحدة بالوردة دي. النهارده في الفيديو ان شاء الله هشرح ازاي نحول الوردة اللي على شكل دايرة زي ما انتم شايفين الى مربع بالطريقة دي. وزي ما قلت لكم برضو هشرح ازاي نجمع الوحدات المربعة دي ونشبكها في بعض لغاية ما نوصل بالمفرش بالمقاس اللي احنا عايزينه. لو انتي اول مرة بتشوفيني يسعدني اشتراكك في القناة، وما تنسيش تضغطي على الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بنزله. وما تنسوش كمان اللايك على الفيديو لانه مهم جدا للفيديو علشان يوصل لكل محبي الكروشيه. يلا نصلي على النبي ونشوف هنعمل ايه. زي ما انتم شايفين كده ديت الوردة اللي بتكون في بداية الوحدة. انا عملتها في فيديو منفصل علشان تكون اوضح، وكمان علشان الفيديو النهاردة ما يكونش طويل. بالشكل ده بتكون وردة على شكل دايرة. انا هحول الدايرة ديت لمربع. هنشوف ازاي هنعملها. اول حاجة هعملها علشان احول الوردة دي الى وحدة مربعة. زي ما انتم شايفين كده احنا عندنا اعمدة. انا هدخل فوق كل عمود وهعمل منزلقة لغاية ما اوصل لاول فراغ عندي، وهنشوف هنعمل ايه. هدخل في اول غرزة وهعمل منزلقة، واللي بعدها وهكذا لغاية ما اوصل لاول فراغ عندي. كده وصلت للفراغ وهدخل جوه الفراغ واعمل كمان منزلقة. شايفين انا عملت ايه؟ دخلت جوه الفراغ وعملت منزلقة. بعد كده هرتفع بثلاث سلاسل، 1 2 3، وهحسب الثلاث سلاسل دول اول عمود عندي. بعد كده هدخل في قلب الفراغ واعمل 3 عمود بلفة، 1 2 3. ده بقى عندي 4 عمود بلفة. هرتفع 2 سلسلة، 1 2، وبعد كده هدخل اعمل 4 عمود بلفة كمان في نفس الفراغ، 1 2 3 4. كده انا كونت صدفة بالشكل ده عبارة عن 4 عمود بلفة، 2 سلسلة، 4 عمود بلفة زي ما انتم شايفين بالشكل ده. بعد كده هرتفع 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وهدخل على الفراغ اللي بعدها على طول. هلف الخيط على الابرة وادخل في قلب الفراغ واعمل اول عمود بلفة عندي. زي ما قلنا الصدفة هتكون مكونة من 4 عمود بلفة، وبعدين 2 سلسلة، 4 عمود بلفة. تاني عمود، 3 4. زي ما انتوا شايفين انا عملت 4 عمود بلفة. بعد كده هرتفع 2 سلسلة وهدخل في نفس الفراغ واعمل 4 عمود بلفة كمان، 1 2 3 4. زي ما واضح كده عملت الصدفة التانية. اول صدفة عملتها 4 عمود بلفة، 2 سلسلة، 4 عمود بلفة. بعد كده عملت 5 سلاسل ودخلت في الفراغ اللي بعدها وعملت 4 عمود بلفة، 2 سلسلة، 4 عمود بلفة. بعد كده هرتفع 5 سلسلة، 1 2 3 4 5،
وهدخل على الفراغ اللي بعدها على طول وهكرر نفس اللي انا عملته. 4 عمود بلفة، 2 سلسلة، 4 عمود بلفة. هكمل السطر كله بنفس الطريقة وهرجع نشوف هنعمل ايه. زي ما انتوا شايفين كده وصلت لاخر صدفة عندي. بعد كده هرتفع 5 سلاسل، 2 3 4 5. هدخل في تالت سلسلة واقفل فيها بمنزلقة، 1 2 3، ادخل اقفل بمنزلقة. زي ما انتوا شايفين كده الصدفة في الوردة بتكون بالطريقة دي وبالشكل ده. بعد كده هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3. هعتبر الثلاث سلاسل دول اول عمود عندي، وبعد كده هدخل فوق كل عمود واعمل عمود كده. تاني عمود عندي في الدور ده او في الصدفة دي، 2 3 4. انا كده عملت 4 اعمدة. هدخل واعمل في داخل الفراغ 2 عمود، وبالشكل ده يكون عندي 6 اعمدة. 5 6. يبقى انا عملت 4 اعمدة قبل الفراغ وعمودين داخل الفراغ. بالشكل ده مجموع الاعمدة هيكون 6 اعمدة. هرتفع 2 سلسلة وهدخل داخل الفراغ اعمل 2 عمود برضو، وبعد كده 4 اعمدة بحيث اكون ال6 اعمدة بعد ال2 سلسلة كده. 1 بعد ما عملت ال2 سلسلة ده اول عمود، 2 داخل الفراغ برضو، وبعد كده هعمل 3 فوق كل عمود. هعمل عمود 3 فوق العمود، 4 5 6. يبقى انا كده عملت 6 اعمدة، 2 سلسلة، 6 اعمدة، ومجموع الاعمدة عندي هيكون 12 عمود. هكمل وارتفع 4 سلاسل، 1 2 3 4. فاكرين السلاسل اللي كنت عملتهم 5 سلاسل عملتهم ما بين كل صدفة؟ كنت بعمل صدفة 5 سلاسل صدفة. في قلب الفراغ بتاع ال5 سلاسل دول هدخل اعمل حشو، غرزة حشو، 4 سلسلة غرزة حشو. هعمل كمان 4 سلسلة، 2 3 4. بعد كده هدخل في قلب الفراغ بتاع الصدفة. انا مش هشتغل بقى على اعمدة، هدخل على طول داخل الفراغ اللي في الصدفة واعمل غرزة حشو، وبالشكل ده هشتغل. هعمل صدفة مكونة من 6 أعمدة، 2 سلسلة، 6 أعمدة، والصدفة اللي بعدها هعمل فيها غرزة حشو، وهعمل طبعا السلاسل 4 سلسلة غرزة حشو، 4 سلسلة، وادخل داخل الصدفة واعمل غرزة حشو، وبعد كده هعمل تاني 4 سلسلة، 2 3 4، وفي الفراغ اللي عليه الدور هعمل برضو غرزة حشو وارتفع 4 سلسلة 4. وبعد كده هدخل بقى على الصدفة اللي عليها الدور وهشتغل فيها أعمدة زي ما اشتغلت الأعمدة دي. هعمل 6 أعمدة، 2 سلسلة، 6 أعمدة. هدخل فوق أول عمود يقابلني وأعمل أول عمود عندي، 2 3 4. وعشان اكمل ال6 اعمدة هدخل داخل الفراغ، هعمل العمود الخامس والعمود السادس، 5 داخل الفراغ، 6. بعد ما بعمل ال6 اعمدة برتفع 2 سلسلة وادخل في نفس الفراغ واعمل 2 عمود كمان مرة، 1 2. وبعد كده هكمل ال6 اعمدة فوق الاعمدة. انا كده عملت 2، هعمل تالت عمود فوق العمود واكمل 4 فوق كل عمود عمود، 5
وبالشكل ده اكون كونت الست اعمدة. عملت 6 اعمدة، 2 سلسلة، 6 اعمدة. زي اكمل شغلي بقى بنفس الطريقة لغاية ما اخلص الراوند كله. هخلص وارجع نشوف هنعمل ايه. خلصت الراوند كده، فاضل بعد ما عملت اخر صدفة عندي كانت غرزة حشو، هرتفع 4 سلسلة وهدخل في اخر فراغ عندي واعمل غرزة حشو وارتفع كمان 4 سلسلة، وهدخل اعمل منزلقة في 3 سلسلة من سلاسل الارتفاع، 1 2 3 سلسلة اعمل فيها غرزة منزلقة. وبالشكل ده اكون خلصت الراوند. وزي ما انتم شايفين كده الوحدة بدأت تظهر، بدأت تتشكل على شكل مربع زي ما انتم شايفين. هنكمل شغلنا بقى بنفس الطريقة. هدخل فوق اول عمود يقابلني وهعمل منزلقة كمان. بعد كده هرتفع 3 سلسلة وهحسبهم اول عمود، وهدخل فوق العمود واعمل عمود وكده، وده تاني عمود عندي، وهدخل فوق كل عمود واعمل عمود كده 3 4 5. انا كده كونت 5 اعمدة. هدخل داخل الفراغ واعمل 6 7. يبقى انا هنا في الدور هنا هعمل 7 اعمدة. الدور اللي فات عملت 6 اعمدة، 2 سلسلة، 6 اعمدة، وكان مجموع الاعمدة 12 عمود. انا الدور ده هيكون 14 عمود. عملت 7 اعمدة وهرتفع 2 سلسلة وهدخل في نفس الفراغ واعمل 2 عمود كمان، 2. وبعد كده هدخل فوق كل عمود واشتغل عمود لغاية ما اكون ال7 اعمدة كده 3 4 5 6 7. واخر عمود مش هشتغل فوقيه. انا هنا في البدايه ما اشتغلتش فوق اول عمود سبته، عملت فيه منزلقه وسبته، فاخر عمود كمان هسيبه. وكده اكون كونت ال 14 عمود، 7 اعمده، 2 سلسله، 7 اعمده. وهكمل شغلي برضو بنفس الطريقه. هرتفع 4 سلاسل، 1 2 3 4، وهدخل في قلب اول فراغ يقابلني الناتج عن ال4 سلاسل اللي كنت بشتغلهم، وهعمل غرزة حشو وهرتفع 4 سلسلة وافضل ادخل في كل فراغ اعمل 4 سلسلة وادخل في كل فراغ واعمل غرزة حشو. ده تاني فراغ هيقابلني، اعمل غرزة حشو وارتفع تاني 4 سلسلة، 3 4، واوصل للفراغ اللي بعد كده وادخل واعمل فيه، او تالت فراغ يقابلني واعمل فيه غرزة حشو. وبالشكل ده كل فراغ يقابلني هعمل غرزة حشو، ارتفع 4 سلاسل وادخل في الفراغ اللي بعده اعمل غرزة حشو، 4 3 4 كده 4 سلاسل. الفراغ اخر فراغ عندي هدخل واعمل غرزة حشو. وبعد ما بخلص كل الفراغات اللي عندي ارتفع 4 سلسلة وادخل اعمل 3 4 وادخل اعمل الصدفة اللي بعد كده، اشتغل فوق الصدفة اللي بعد كده واكون ال 14 عمود. اول عمود هسيبه مش هشتغل فوقيه حاجة خالص، وهلف الخيط على الابرة وادخل تاني عمود على طول واعمل اول عمود عندي. اتنين هكون ال7 اعمدة، 3 4 5 و6 داخل الفراغ، و7 كمان داخل الفراغ. يبقى احنا بنعمل 5 أعمدة، والسادس والسابع بيكون داخل الفراغ. بعد كده ارتفع 2 سلسلة
وادخل في نفس الفراغ واعمل 2 عمود كمان. ادي 1 2، وبعد كده ادخل فوق كل عمود واشتغل عمود لغايه ما اكمل ال7 اعمده. 2 3 4 5 6 7. اخر عمود عندي مش هشتغل فوقيه زي ما احنا عملنا قبل كده في الصدفه دي. يبقى احنا كده بنسيب اول عمود في الصدفه واخر عمود في الصدفه، مش بنشتغل فوقيهم، بنبدا من تاني عمود على طول واخر عمود بسيبه. زي ما انتم شايفين كده انا كونت ال 14 عمود، 7 اعمده 2 سلسله 7 اعمده، وهعمل 4 سلسله وادخل في قلب كل فراغ يقابلني واعمل غرزه حشو وارجع تاني اعمل 4 سلسله وهكذا لغايه ما اوصل للصدفه اللي عليها الدور، وهشتغل بنفس الطريقه. زي ما انتم شايفين ده شكل الوحده بعد ما خلصت الدور وقفلت بمنزلقه في 3 سلسله من سلاسل الارتفاع. هنكمل شغلنا. هدخل انا كده قفلت بمنزلقه في سلاسل الارتفاع، وبعد كده اول عمود يقابلني هعمل فيه منزلقه، وتاني عمود كمان هعمل فيه منزلقه، وهرتفع ب3 سلسله، وده هيكون اول عمود عندي في الدور ده، وادخل فوق كل عمود واعمل عمود لغايه ما اوصل ل7 اعمده. ده 2 3 4 5 6 داخل الفراغ، و7 كمان داخل الفراغ، وبالشكل ده اكون كونت ال7 اعمده. احنا بنسيب 2 عمود وبنشتغل في فوق تالت عمود على طول، واكون ال7 اعمده. هرتفع 2 سلسله 1 2، وهدخل في نفس الفراغ واعمل 2 عمود وابدا عدد الاعمده ال7 اللي عندي. ادي كده 1، ادي كده 2 داخل الفراغ برضو، واكمل فوق الاعمده لغايه ما اوصل لغايه ما اوصل ل7 اعمده. كده 2 فوق اول عمود يقابلني 3 4 5 6 7. بالشكل ده انا كونت 7 اعمده، وسبت اخر عمودين زي ما سبت في الاول ال2 عمود. بعد كده برتفع ب4 سلاسل 2 3 4، واشتغل داخل كل فراغ غرزة حشو لغاية ما اوصل لاخر فراغ عندي. هعمل 4 سلسلة غرزة حشو 4 سلسلة غرزة حشو داخل كل فراغ، اعمل غرزة حشو لغاية ما اوصل للصدفة التانية، وهسيب برضو 2 عمود واكمل شغلي لغاية ما اوصل لاخر السطر. انا كده خلصت اخر فراغ عندي، عملت فيه غرزة حشو. بعد كده ارتفع ال4 سلسلة وادخل، هسيب اول عمود وهسيب تاني عمود وادخل فوق تالت عمود واعمل اول عمود عندي، وهكمل شغل لغاية ما اكون ال7 اعمدة. هكمل السطر ده لغايه نهايته واقفل بمنزلقه في 3 سلسله من سلاسل الارتفاع، واطلع اشتغل السطر اللي بعده بنفس عدد الاعمده وبنفس الطريقه. هنسيب 2 عمود في البدايه ونسيب 2 عمود في النهايه، وعدد مجموع الاعمده بيكون 14. 7 قبل 7 اعمده، 2 سلسله 7 اعمده.
وبرده هوصل لغايه النهايه واقفل بمنزلقه. انا هكمل السطر ده وهعمل السطر اللي بعده كمان، وارجع نشوف اخر سطر في الوحده هيكون ازاي. الوحده بالشكل ده، عملت دورين، الدورين بنفس الاعداد ونفس الطريقه بالظبط زي ما قلت لكم قبل كده. فاضل عندنا دور واحد بس عشان نكمل الوحده معانا. الدور اللي فاضل ده هيكون بنفس طريقة الشغل ونفس عدد الأعمدة، وبرضو بنسيب 2 عمود في الأول و2 عمود في الآخر بنفس الطريقة بالظبط، لكن في اختلاف بسيط جدا في السطر ده. ازاي هنعمل الدور الأخير في الوحدة معانا؟ احنا قفلنا بمنزلقة في 3 سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبعد كده أول عمود يقابلني هعمل فيه منزلقة، وتاني عمود كمان هعمل فيه منزلقة، وهرتفع 3 سلسلة، وده هيكون أول عمود عندي. بعد كده هدخل فوق كل عمود وأعمل عمود لغاية ما أكمل ال7 أعمدة. بالشكل ده كونت ال7 أعمدة زي ما بنعمل في كل في السطر اللي قبله والسطر اللي قبله، كنا بنعمل بنفس الطريقة 7 أعمدة، بس كنا بنشتغل 2 سلسلة وبعدين نرجع تاني نعمل 7 أعمدة كمان. لكن في الدور ده أنا مش هعمل 2 سلسلة، هعمل 7 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7. يبقى هو ده الاختلاف في الدور ده، ان احنا مش بنعمل 2 سلسلة، لا بنعمل 7 سلسلة. والف الخيط على الابرة وادخل في نفس الفراغ واعمل اول عمود وتاني عمود كمان في نفس الفراغ، وهكمل لغاية ما اكمل ال7 أعمدة فوق الأعمدة اللي عندي. 7. انا كده عملت ال7 أعمدة، وسبت برضو اخر 2 عمود زي ما احنا متعودين بنشتغل بنفس الطريقة زي ما انتوا شايفين كده. الاختلاف في الدور ده بيكون ان احنا بنعمل الفراغ بيكون 7 سلاسل مش سلسلتين. احنا في كل دور كنا بنرتفع ب2 سلسلة بس، احنا في اخر دور بس اللي هنرتفع فيه ب7 سلاسل زي ما انتوا شايفين كده. وهنكمل الشغل بنفس الطريقة في زي ما احنا عملنا في كل الادوار. هنرتفع 4 سلاسل، 2 3 4، وهدخل في اول فراغ يقابلني واعمل غرزة حشو، وارتفع تاني 4 سلسلة وادخل في الفراغ اللي بعد كده واعمل غرزة حشو، وهكذا لغاية ما اخلص كل الفراغات اللي عندي لغاية ما اوصل للصدفة اللي بعد كده اللي عليها الدور. وهسيب اول عمود وتاني عمود وهدخل داخل تالت عمود على طول، واكمل ال7 أعمدة بتوعي واعمل 7 سلاسل، وارجع اعمل 7 أعمدة التانيين. وبالشكل ده بيكون اخر سطر عندي في الوحدة. زي ما انتوا شايفين كده بتكون شكلها بالشكل ده كده زي ما واضحة قدامكم كده. هكمل السطر ده كله بنفس الطريقة زي ما قلت لكم. الاختلاف الوحيد ان انا هعمل 7 سلاسل بدل 2، وهكمل واقفل بمنزلقة في 3 سلسلة من سلاسل الارتفاع، وارجع اوريكم شكل الوحدة بيكون عامل ازاي. زي ما انتوا شايفين بعد ما خلصت الدور كله وقفلت بمنزلقة في 3 سلسلة من سلاسل الارتفاع، وكمان قصيت الخيط، بقى عندي الوحدة بالطريقة دي. ودي بتكون اول وحدة عندي في المفرش اللي انا بعمله. اول وحدة بقفل بمنزلقة، وبعد كده بقص الخيط وبتكون شكل الوحدة بالطريقة دي. وارجع تاني بقى اعمل وحدة كمان وابدأها من اول ما اعمل الوردة، واكمل شغلي زي ما عملت في الوحدة دي بالظبط. وبسيب اخر سطر عندي وابدا اشبك في الوحده اللي انا عاملاها. انا هشتغل وحده كمان بنفس طريقه الشغل وبنفس الاعداد، وارجع ونشوف هنشبك الوحدات في بعضها ازاي. بالشكل ده انا عملت الوحده دي، وصلت بيها لغايه اخر سطر عندي في الوحده. عملت ال7 أعمدة زي ما بنعمل في كل دور. عملت ال7 أعمدة، وبعد كده برتفع بالسلاسل اللي انا برتفعها قبل ما بعمل ال7 أعمدة التانيين. بس انا في الدور الاخير في الوحدة التانية، الوحدة الاولى بكملها كلها بنفس الطريقة زي ما شرحت لكم وقلت لكم قبل كده، بنفس الطريقة، واقفل الوحدة الاولى بالشكل ده. الوحدة التانية بعمل ال7 أعمدة، وبعد كده برتفع 3 سلسلة. 1 2
3. احنا المفروض بنرتفع 7 سلاسل. انا في وقت التشبيك برتفع 3 سلاسل وبعد كده ابدأ في التشبيك. شايفين الوحدة اللي انا خلصتها دي؟ هدخل داخل الفراغ الناتج عن السبع سلاسل اللي كنا عاملينهم، وهدخل بالشكل ده. الابرة تكون من فوق وش الشغل كده، وهدخل من فوق وادخل اسحب الخيط واطلع من الحلقة الموجودة على الابرة. شايفين انا عملت ال3 سلاسل، بعد كده شبكت من داخل الفراغ في الوحدة، بعد كده ارتفع بال3 سلاسل اللي باقيين 2 3 بالشكل ده كده. بعد كده ارجع للوحدة اللي انا بشتغل فيها، اكمل اخر دور في الوحدة وادخل داخل الفراغ واعمل اول عمود من ال7 اعمدة اللي انا بشتغل فيهم. كده عملت اول عمود، تاني عمود داخل الفراغ، وبعد كده هكمل فوق كل عمود عمود لغاية ما اوصل ل7 عمود. كده انا عملت شبكت الصدفة دي في الصدفة دي بالشكل ده زي ما واضح قدامنا كده. شايفين شكل التشبيك بيكون بالطريقة دي كده. بعد كده اكمل شغلي. علشان ادخل في الفراغ ده انا المفروض برتفع 4 سلسلة وادخل اعمل غرزة حشو في اول فراغ يقابلني. انا هعمل علشان اشبك بقى الوحدات في بعضها هرتفع 2 سلسلة بس، 1 2، وهدخل في اول فراغ في الوحدة اللي هي في الوحدة دي. ادخل من فوق برضو بنفس الطريقة في اول فراغ يقابلني، واسحب الخيط واطلع من الحلقة اللي على الابرة بالشكل ده، وارتفع بال2 سلسلة كمان، وادخل في اول فراغ بقى في الوحدة اللي معايا عشان اكمل اخر سطر في الوحدة. ادخل اعمل غرزة الحشو. بعد ما بعمل غرزة الحشو في اول فراغ برتفع 2 سلسلة، وادخل في تاني فراغ من الوحدة التانية، في تاني فراغ من فوق برضو، واسحب الخيط، اشبك الوحدة دي في الوحدة دي بالطريقة دي، وبعد كده ارتفع بال2 سلسلة، وادخل اعمل غرزة الحشو في الوحدة اللي انا شغالة فيها زي ما انتوا شايفين كده. ده شكل التشبيك. شبكنا ال7 سلاسل في بعضها بالشكل ده كده، وكمان ال4 سلاسل اتشبكت مع بعض بالطريقة دي. هنكمل بنفس الطريقة. هنرتفع 2 سلسلة وادخل اشبك في الوحدة اللي عليها الدور في الجزء ده، ادخل اشبك في الفراغ ده كده، وادخل اسحب الخيط وارتفع بال2 سلسلة اللي باقيين، وادخل اعمل غرزة الحشو في الوحدة اللي معايا. وهشتغل بنفس الطريقة. هنكمل كل الفراغات اللي معانا بنفس الطريقة. هنرتفع ال2 سلسلة، اخر فراغ معايا هرتفع 2 سلسلة، وهدخل في اخر فراغ واسحب الخيط واطلع من الحلقة اللي على الابرة وارتفع 2 سلسلة، وبعد كده هلف الخيط على الابرة وهدخل اكمل الصدفة معايا. هسيب اول عمود وتاني عمود وادخل فوق تالت عمود واعمل اول عمود، واكمل لغاية ما اوصل لل7 اعمدة. بعد ما عملت ال7 اعمدة هرتفع بقى 1 2 3، وهبدأ اشبك في الفراغ ال7 اعمدة التانيين، واعمل زي ما عملت في البداية. هنا انا عملت في البداية 3 سلسلة، وبعد كده دخلت داخل الفراغ الناتج عن ال7 سلاسل في الوحدة اللي انا مخلصاها، وهسحب الخيط واطلع اعمل 3 سلاسل كمان، وبعد كده ادخل اكمل شغلي وادخل داخل الفراغ واعمل 2 عمود، واكمل شغلي بنفس الطريقة. هعمل 2 عمود داخل الفراغ واكمل ال7 اعمدة فوق الاعمدة كده، 2 3 فوق اول عمود، واكمل لغاية ما اوصل ل7 اعمدة كده 3، واكمل 4
بالشكل ده كملت ال7 اعمده زي ما واضح كده، وخلصت تشبيك الوحده دي زي ما انتوا شايفين كده شكل التشبيك زي ما واضح معانا كده. شبكنا من هنا كده بالطريقه دي، وشبكنا من هنا كده بالطريقه دي، وفي الوسط طريقه التشبيك كده زي ما واضحه. وبعد كده بكمل شغلي عادي لغايه ما اخلص السطر ده كله. بكمل بقى شغلي بنفس الطريقه، بعمل 4 سلاسل وادخل اعمل غرزه حشو، وبعد كده 4 سلاسل وادخل اعمل غرزه حشو، وكل فراغ يقابلني اعمل 4 سلاسل وادخل اعمل غرزه حشو في كل فراغ لغايه ما اوصل للصدفه اللي عليها الدور، واسيب اول عمودين واشتغل في ثالث عمود. كمل 7 اعمده، بعد كده اعمل 7 سلاسل وادخل اعمل ال7 اعمده التانيين، واكمل شغلي بنفس الطريقه لغايه ما اوصل لسلاسل الارتفاع، واقفل بمنزلقه في ثالث سلسله من سلاسل الارتفاع. وبعد كده اقص الخيط، وكده ابقى خلصت الوحدتين وشبكتهم في بعض بنفس الطريقه دي زي ما واضح كده قدامكم. وبعد كده اعمل اقص الخيط وابدا في واحده جديده، اعمل الورده، وبعد كده اعمل الصدفه والسلاسل بنفس الطريقه وبنفس الاعداد وبنفس الشغل لغايه ما اوصل للسطر اللي قبل الاخير. السطر الاخير ببدا اشبك بنفس الطريقه زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. نجمع الوحدات وبنفس الطريقه لغايه ما يوصل المفرش بالمقاس اللي انت عايزاه، بالطول والعرض اللي انت عايزاه، عدد الوحدات اللي انت عايزاها في الطول وعدد الوحدات اللي انت عايزاها في العرض زي ما انت عاوزه بالظبط، لغايه ما يوصل بالمفرش المقاس اللي انت حابه تعمليه، سواء لترابيزه انتريه او لترابيزه سفره زي ما انت حابه. المفرش شكله حلو قوي وشيك جدا، واتمنى يكون الفيديو النهارده عجبكم ويكون شرحي واضح وسهل عليكم تنفيذه، ومستنيه رايكم في الكومنتات. وشكرا على مشاهده الفيديو، ويا ريت تشاركوني بافكاركم واسئلتكم في التعليقات، والى اللقاء في الفيديو اللي جاي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.